قوة. المتزوجين من اللي يتحكم بالثاني أكثر، الريال ولا المرأة؟ خل أقول لكم، اللي يتزوجون بالعشرينات الريال فرعون، ما يبي أحد يمشي كلمته عليه، وهو يبي يمشي كلمته حتى على الذبانة، والمرأة حمل وديع هدى هدى، لأنها ما قايلت لها مالك إلا ريلك. واللي يتزوجون بالثلاثينات الريال حاله حال جو لندن، متقلب، بالنهار تشوفه برق ورعد وعصير، وبالليل تشوفه ربيع وعصافير ويس ويس ويس. والمرأة بالثلاثينات تعرف شلون تنبره من تحت لتحت وكأنها مو مسوية شيء، وابليس يشربك لها بالزاوية. واللي يتزوجون بالأربعينات الريال حاله حالق حطة مع نبوية بدرب الزلق، كل شيء حاضر، ونبوية تكون عرفت دقمتها وخلته حتى يشتري لها الأهرامات وهو يضحك. واللي يتزوجون بالخمسينات عاد الريال يكون كل سكان هوى شاري راسه أبد، والمرأة هي اللي متربعة على العرش وتطلع حرة العشرينات فيه أحد أحد. واللي يتزوجون بالستينات عاد هذيلا آخر راحة، لا هو يسمع ولا هي لها خلق تسولف أصلا. يلا يلا.